بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم. النهاردة هنستكمل قراءة الفتوحات، آسف، فصوص الحكم، وهنبدأ في فص حكمة نفثية في كلمة شيثية. النفث بالثاء كالنفخ، وشيث اسم أحد أبناء سيدنا آدم عليه الصلاة والسلام، ومعناه في اللغة عطاء الله. فربط سيدي محي الدين ما بين النفث اللي هو يعطي السريان والعطاء، لأن الولد سر أبيه، ولأن العطاء ساري في الوجود سريان المنفوث. وهذه حكمة بليغة، يعني لو أدركنا أن العطاء في كل شيء، وأن العطاء يسري في كل موجود، بل في كل ذرة، هننتبه لما يرد علينا: إن لله في أيام دهركم نفحات ألا فتعرضوا لها. فلو علمت إن هذه النفحات المنفوسة دائمة السريان، هتكون دائم التوجه. اعلم أن العطايا والمنح الظاهرة في الكون على أيدي العباد وعلى غير أيديهم على قسمين. يعني العطاء قد يصل إليك بواسطة من الخلق، وقد يصل إليك بلا واسطة من الله سبحانه وتعالى، وإن لم تدري، لأن احنا دايما مشغولين بالأسباب. فمنا من آمن فإذا جاءه عطاء عبر سبب ينسبه إلى المسبب سبحانه وتعالى، ومن الناس من هم كالأنعام فلا ينظرون إلا للسبب. منها أي من العطايا ما تكون عطايا ذاتية وعطايا أسمائية. يعني النوعين دول من العطايا، احنا كده عندنا 4: عطايا بأسباب، وعطايا من غير أسباب. اللي من غير أسباب ممكن يبقى عطاء من ذاته سبحانه وتعالى، ممكن يبقى عطاء من اسم من أسمائه. واللي بأسباب أيضا ممكن يبقى من الذات، وممكن يبقى من الأسماء، وهيبان ده بعدين. يبقى كده عندنا 4 أنواع من العطايا. وتتميز عند أهل الأذواق. أهل الأذواق يميزوا العطاء الذاتي من العطاء الأسمائي. كما أن منها أي من العطايا ما تكون عن سؤال في معين، وعن سؤال غير معين. يعني بتسأل الله في شيء بعينه: اللهم اعطني كذا، فيعطيك. أو بتقول له: اللهم اعطني من الخير ما تعلم أن فيه صلاحي، فده غير معين، فيأتيك عطاء فيه صلاحك، وأنت لم تعينه وربما لم يخطر على بالك.
ومنها ما لا تكون عن سؤال، ربنا يعطيك من قبل ما تسأل، سواء كانت الأعطية ذاتية أو أسمائية. فالمعين كمان يقول يا رب اعطيني كذا، فيعين أمرا ما لا يخطر له سواه. وغير المعين كمان يقول يا رب اعطيني ما تعلم فيه مصلحتي، كما قلنا، من غير تعيين لكل جزء من ذاتي من لطيف أو كثيف. يعني ولا بتطلب مثلا إيه، مش قصدك مصلحة جسمك ولا مصلحة عقلك ولا مصلحة نفسك ولا مصلحة روحك، كله على بعضه، فلا عينت المطلوب ولا عينت القابل. والسائلون صنفان: صنف بعثه على السؤال الاستعجال الطبيعي، فإن الإنسان خلق عجولا، اللي هو إن هو عايز حاجة فبيطلبها. والصنف الآخر بعثه على السؤال لما علم أن ثم أمورا عند الله قد سبق العلم بأنها لا تنال إلا بعد سؤال. يعني يعلم أن في أشياء مخزونة عند الله يعطيها لمن سألها، فيقول أنا هسأل في هذا الشيء لعله مما خزنه الله للسائلين، فأنا أكون سائل. فيقول فلعل ما نسأله منه سبحانه يكون من هذا القبيل، فسؤاله احتياط لما هو الأمر عليه من الإمكان. يعني ممكن يكون الشيء ده ربنا مش هيدوني غير لو سألته فيه. يعني أنا رايح أعمل شغلانة معينة، الشغلانة المعينة دهيت ليها عائد، فأنا أقول إيه؟ أنا هدعي ربنا إنه يرزقني بعائد هذا العمل، فربما هذا العائد لا يعطى إلا للسائل مش للعامل. فمش هعتمد إن أنا إيه، ما أنا رايح الشغل فهقبض، لا، يمكن يكون في أمر آخر، فهسأل من باب الإيه؟ الاحتياط. وهو لا يعلم ما في علم الله ولا ما يعطيه استعداده في القبول، هيقبل ايه؟ لأنه من أغمض المعلومات الوقوف في كل زمان فرد على استعداد الشخص في ذلك الزمان. يعني انت مستعد تاخد ايه من العطاءات؟ صعب جدا ان انت تعرف انت قابل ايه. انت ممكن تعرف انت عايز ايه، بس اللي انت عايزه ده لو سعيت اليه ودعيت ان ربنا يديهولك وما وصلكش، يبقى انت مش وعاؤه، يبقى انت نفسك مش مستعد ليه. ان ربنا لو علم ان هذا الامر اللي انت بتطلبه ينفعك كان اعطاك اياه. زي كده ايه، حكاية المال، الفلوس، فتنظر في الشخص هيصرف الفلوس دي في ايه. فلو انت عارف انه هيفسد نفسه بيها مهما كنت بتحبه ومعاك، مش هتديله، لانك عرفت ان ما عندوش الاستعداد لانه يصرفها في المصرف الذي فيه النفع. فلابد من استعداد، بس استعداد للشيء او استعداد لضده. فمحدش بيقدر يعرف استعداده في كل لحظة من اللحظات الزمنية. ولولا ما أعطاه الاستعداد السؤال ما سأل. يعني أنت لما بتسأل الله في شيء
بيبقى عندك استعداد ولو كان استعدادا للسؤال. فغاية أهل الحضور الذين لا يعلمون مثل هذا، ما يعرفوش استعداداتهم في كل لحظة، أن يعلموه من الزمان الذي يكونون فيه، أو يعني يكون فيه الشيء، فإنهم لحضورهم يعلمون ما أعطاهم الحق في ذلك الزمان، وأنهم ما قبلوه إلا بالاستعداد. وهم صنفان: صنف يعلمون من قبولهم استعدادهم، يعني لما يقبل يعرف أنه كان مستعد لهذا العطاء، وصنف يعلمون من استعدادهم ما يقبلونه. دول يعني ايه؟ اشد حضورا، اللي هو ان هو عارف لو دعا هيستجاب من تجربته، فيقول طالما ربنا سبحانه وتعالى اجرى الامر هذا على لساني يبقى انا اهل ليه. ومن هذا الصنف من يسأل لا للاستعجال ولا للإمكان، اللي اتكلمنا عنهم ايه في الأول، وإنما يسأل امتثالا لأمر الله في قوله تعالى: ادعوني أستجب لكم. يبقى في صنف من الناس بيسأل عشان يبقى مطيع لله الذي أمره أن يدعوه، فهو العبد المحض، وليس لهذا الداعي همة متعلقة فيما سأل فيه من معين أو غير معين. يعني هو مش ممكن يكون مش همته مش متعلقة قوي، زي ما احنا بنقول بالعامية كده ايه، مش شبطان في الشيء اللي هو بيطلبه. هو بيطلب عشان ربنا قال له ايه؟ اطلب. وإنما همته في امتثال أوامر سيده، فإذا اقتضى الحال السؤال سأل عبودية، وإذا اقتضى التفويض والسكوت سكت. فقد ابتلي أيوب وغيره وما سألوا رفع ما ابتلاهم الله به، ثم اقتضى لهم الحال في زمان آخر أن يسألوه رفع ذلك فرفعه الله عنهم. قصة سيدنا أيوب واضحة جدا، أنه نبي وابتلي بلاء معين، والبلاء ده ما بيرتفعش، ثم في حال سأل الله رفعه فقال له يركض في الماء، ربما كان هذا الماء أمامه من سنوات، بل ربما يكون نزل قبل كده واستحمى فيه، ولكن ألقى الله إليه الاستعداد للسؤال، فعلم السؤال بالشفاء، يعني بطلب الشفاء، فعلم أن الله مجيب بالشفاء في هذه اللحظة لأسرار لا يعلمها إلا الله. والتعجيل بالمسؤول فيه والإبطاء للقدر المعين له عند الله، يعني يحصل لحضرتك بتسأل فيه أو ما يحصلش، فهذا أمر متعلقه القدر. ربنا مقدر أن يخلق المطلوب إمتى، فأحيانا تسأل الشيء فيحدث الآن، لأن ربنا قدر أن يخلق ما تطلبه الآن، وأحيانا يتأخر سواء في الدنيا أو في الآخرة. فإذا وافق السؤال الوقت أسرع بالإجابة، وإذا تأخر الوقت إما في الدنيا وإما في الآخرة تأخرت الإجابة، أي المسؤول فيه، لا الإجابة التي هي لبيك من الله. فافهم هذا، يعني ربنا سبحانه وتعالى كل عبد بيسأله ربنا بيقول له لبيك عبدي، بيقول يا رب يقول له لبيك عبدي، فهذا جواب حاصل آن السؤال. أما تحقيق وإيجاد المسؤول فيه
فهذا قدر. وأما القسم الثاني في الأسئلة وهو قولنا ومنها ما لا يكون في العطية عن سؤال، فالذي لا يكون عن سؤال يعني من الأعطية فإنما أريد بالسؤال التلفظ به، فإنه في نفس الأمر لابد من سؤال. يعني ربنا أعطاك حاجة من غير إيه؟ من غير ما تسأله، فيقصد من غير ما تسأله بلفظ. فإنه لابد من سؤال إما باللفظ أو بالحال أو بالاستعداد. يعني إما سألته بالكلام، يا إما حالك يطلب هذا الشيء لحصول كمال ما، يا إما استعدادك إن أنت مؤهل أن تأخذ هذا الشيء من الأرزاق الظاهرة أو الباطنة. كما أنه لا يصح حمد مطلق قط إلا في اللفظ. يعني مفيش حمد مطلق. الحمد هو معرفة أو تعريف المحمود بما عليه من المحامد، فمفيش حمد مطلق إلا في اللفظ فقط، اللي هو إيه؟ لفظ الحمد لله. فالله اسم مطلق الدلالة عليه سبحانه وتعالى، فيقولوا هذا حمد مطلق ولكن لفظا. ليه لفظا؟ لأن تصوري عن الله صورته عندي غير صورته عندك أنت، فهذا الحمد وإن كان مطلق في اللفظ هو مقيد بتصور كل شخص عن الله. والحمد المقيد هو أن تقول الحمد لله المعطي، الحمد لله العليم، الحمد لله رب السماوات والأرض، فقيدت بالإضافة. وأما في المعنى فلا بد أن يقيده الحال، فالذي يبعثك على حمد الله هو المقيد لك باسم فعل أو باسم تنزيه. والاستعداد من العبد لا يشعر به صاحبه ويشعر بالحال. يعني أنت تشعر بحالك، إنما الاستعداد أخفى من الحال، لأنه يعلم الباعث وهو الحال، فالاستعداد أخفى سؤال. ومن هنا لابد من إتقان العبادة. ليه؟ لأن إتقان العبادة بيصحح استعداداتك للتلقي عن الحق تعالى. فالاستعداد على خفائه يقوم بالعبادة. زي في المثل، يعني شخص محتاج 1,000,000 جنيه، محتاجهم في حاجة يعني، وهو شغال مثلا موظف في الحكومة، فهو من حيث الحال محتاج 1,000,000 جنيه، ويعني صادق جدا في حاله، ولكن استعداده بيقول منين؟ رغم انه يطلب من الله اللي عنده في علمه، كمان عنده في الحقيقة وفي علم الطالب خزائن السماوات والأرض. يعني ايه 1,000,000 جنيه؟ لا شيء. وحاله محتاج 1,000,000 وتلفظ، ولكن من جوه بيقول مستحيل. مستحيل يجوا، ملهمش باب، ملهمش سبب، لأنه حجب بالأسباب اللي هو يعرفها عن أنه بيطلب من المسبب الذي عنده خزائن السماوات والأرض، فاستعداده منعه من قبول هذا العطاء رغم أنه لا شيء عند المعطي. وإنما يمنع هؤلاء من السؤال
علمهم بأن لله فيهم سابقة قضاء. اللي بيسكتوا كده، اللي هو ايه، ينظر في حاله فيلاقي يعني حاله نفسه في الشيء ده، بس ما عندوش استعداد يطلبه، لعلمه بأن لله فيه سابق قضاء. فهم قد هيأوا محلهم لقبول ما يرد منه، وقد غابوا عن نفوسهم وأغراضهم، فيأتيهم العطاء بلا سؤال، لأن هم مستعدين ياخدوا من الله كل ما قضى لهم به في سابق علمه. ومن هؤلاء من يعلم أن علم الله به في جميع أحواله هو ما كان عليه في حال ثبوت عينه قبل وجودها. وهنا لازم نتوقف. اتكلمنا قبل كده عن العين الثابتة، والعين الثابتة اللي عايز يعني يسهل عليه معرفة كثير من الدقائق اللي سيدي محي الدين تكلم فيها، ومنها يعني ما مدحه الأكابر من الدقائق، يعني مدحوا كلامه في هذه الدقائق وهذه الحقائق، ومنهم من اعترض وأنكر. فاللي عايز يستوعب كلام سيدي محي الدين في الحقائق والدقائق لابد أن يعلم المقصود بالعين الثابتة. العين الثابتة ممكن نتكلم فيها كتير، لكنها والله يا جماعة مخرج مما وقع فيه الفلاسفة ووافقهم فيه بعض يعني أهل الإسلام زي ابن تيمية، اللي هو إيه، يعترض عليهم ويكفرهم، ثم يقول بقولهم في القدم النوعي للعالم ما قدرش يفلفص، فقال بالقدم النوعي، لأنه قال لك كل محدث ورا محدث، كل محدث ورا محدث، فقال لك القدم النوعي. طب القدم النوعي ده ما هو ده اللي الفلاسفة اتكلموا فيه وانت مكفرهم، حتى مكفر ابن سينا مثلا، لأنه مش قادر ينكر ان للأشياء معلومية عند الله. وربما معلش انا يعني الحتة دي معرفش يعني كلكم تعرفوها ولا لا، بس بصرف النظر هتقابلوها. فيعني هو الراجل قال بالقدم النوعي عشان الخالقية، ان الله خالق، فبيقول مستحيل يكون الله جه عليه وقت ما كانش خالق، يبقى هو خالق من القدم. ودخل بقى ايه الحتة دهيت خليته ينزلق في القدم النوعي للعالم، حتى تكلم على العروش بقى وان قبل العرش كان عرش وقبل العرش كان عرش وحاجة كده ايه يعني مش هوصفها يعني ايه يعني معروف ان هي كلام يعني لا يقبله عقل وينافي الشرع، ينافي ما اتى به الشرع. فلو ان من ينظر هذه النظرة تريث في فهمه للأعيان الثابتة هيعرف ان العالم كله حادث،
ويعلم ان الله عالم بكل ما يحدثه في العالم من القدم، وأنه سبحانه وتعالى خالق لمخلوقاته. يعني من ظن أنه طالما أن الله اسمه الخالق من الأزل فلابد أنه يكون خلق في الأزل. بعض الفلاسفة اتكلموا في الإنسان الأزلي، فنقول له يعني ما هو برضو معطي، طب ما هو منتقم، طب ما هو جبار. ولكن هذه الأسماء عند أهل الله من الأسماء النازلة، وربما يعني ممكن نسهلها نقول الأسماء المتنزلة، لأنه سمى نفسه هذه الأسماء بحسب لساننا لقابليتنا. فهو خالق في ذاته، وهو منتقم أيضا، وهو جبار. ولكن هل انتقامه دائم ولا متعلق بقابل يستحق وقوع الانتقام عليه؟ فكذلك تعلق علمه بإيجاد المحدثات، تعلقت إرادته بإيجاد المحدثات، تعلقت قدرته بإيجاد المحدثات، فهي تعلقات لا يعلمها فرضا إلا من اطلع على سر القدر، فقدر الله أن يخلق كذا عند كذا، ولم يخلقه قبل ذلك، ولكنه خالقه. فهو من الأزل هو خالقي، وإن لم يكن لي ظهور إلا في هذا الزمان. فخلقه لي بحسب استعداد عيني الثابتة عنده للظهور، وهذا الاستعداد من جملة ما أودعه الله في هذه الأعيان التي هي معلومات علم القديم، فلا يصح أن نصفها بصفات المحدثات من الوجود أو العدم، فهي لا موجودة ولا معدومة. لا موجودة ولا معدومة. ليه؟ لأنه إطلاق صفات الوجود والعدم على الممكنات في حال إمكانها، في حال حدوثها. أما في حال وجودها في علم الله فهي علم الله، هي علم الله، هي نفسها علم الله، فليه توصفها؟ هذه المسألة لابد من التمعن فيها، لأنها بتفتح ذوق خاص في التوحيد. وقلنا ثلاثة توحيدهم لازم: العلم والمعلوم والعالم.